ما عطيتكش نطبق عليك القانون، غنطبق عليك القانون. التنبيه الاول، الثاني، الثالث. سيد العون يجب ابعاده من القاعة. ناضت اليوم بين الاصالة والمعاصرة وبين العدالة والتنمية الاخوان، ناضت كبيرة الاخوان في البرلمان. غنشوفوا شنو وقع. وما اثير من قضايا بقات بدون جواب، فاما غادي تجاوبوها اما غادي تقولوا ما عندي جواب، ومن بعد نتلاقاو في اللجنة ونتكلموا. ماشي معقول هذا مجلس الثورة. شنو الثورة ديالاش؟ علاش؟ اذا كان شي ثورة على الفساد نعم، اذا كان شي ثورة على البؤس نعم، اذا كانت شي ثورة على البؤس السياسي نعم، كان شي حاجة اخرى كتقصدوها انتم اذا كنتوا كتكلموا على الثورة. السي حيكر، انتهى الوقت. تفضلوا. انا كيعجبوني هاد التعقيبات. لا وواحد ما السيد الرئيس، هو حتى واحد ما غادي يوريني كيفاش غادي نجاوب. ماشي انت اللي غتورينا كيفاش نجاوب. قلتي اللي بغيتي ما قطعتكش. انت قلتي اللي بغيتي، انا ما قطعتكش. سي حيكر، ما قطعتكش. استمع اليك. الثورة واش صحاب سهلة؟ الثورة غير جي وديرها، حنا غير درنا ليها مجازا. الله يهديكم. لا السيد الرئيس، حنايا ما حتى واحد ما غيوريني كيفاش غادي نجاوب. انا قريت داك الشيء اللي تقال لي، مجموعة من الاتهامات، مجموعة من الكلمات، مجموعة من البيانات، ما تطرق للموضوع ما كذا. هذا الشيء ديال العدول ناقشناه وناقشناه وناقشناه، قلنا راه مشى للجنة احتراما بعدم توجيه اللجنة، قلنا لها هي تبت في هذا الموضوع لانه احيل، صافي راه احيل، ما دام احيل خصو يمشي للجنة. جا انا مستعد نقاش، انا اكبر واحد كيناقش، ولكن كناقش مواضيع محددة وفقا لمنصه الدستور، هنا خصها تكون موضوعية وخصها تكون تصب في القضايا اللي كتهم الوطن، ماشي البيانات. بغيت ديروا موقف سياسي ديروا على برا، كدير موقف سياسي على ظهرنا، زعما غير جي ودوز، غير جي ودوز، حنا ساكتين تنقولوا غادي تطور النقاش السياسي، يلاه كيرجع للور. هادشي باش غنمشيو للانتخابات ديال البيانات ديال بقية مجلس الثورة. سمحوا لي ما يتزايدش عليا حد، عاوتاني بيان ندير تعقيب السيد الرئيس. سي حيكر، انتهى. سي حيكر، سي حيكر، وراه ثلاثة هادو. شوف انا ما غنبقاش هنا، هادو ثلاثة ديال هادي سؤال عن تدبير صافي. اطلبوا ما كايناش، شوف ما كايناش في التسيير. السي حيكر، السي حيكر، السي حيكر، اسمع لي، اسمع لي، نقول لك انا بعدا، غنقول لك انا، اسمع وغير اسمع. ما دازش في تاريخ هذه المؤسسة ان عضو منها يدير فوق يدير ثلاثة ديال نقاط نظام. ايوا خليوها شي شوية واعطيناكم، الله يجعل البركة. صافي السي حيكر، اعتبرني انا دي هادي، اعتبرني انا شوف، اعتبرني انا وما غنعطيكش، ما غادي نعطيكش فوق ثلاثة ديال التعقيبات، ما غادي نعطيكش ثلاثة هادو. يلاه وهي غنوليو دابا، نوليو حديث ثنائي، غنوليو حديث ثنائي. سي حيكر ما تصدمش عليا، ما غنعطيكش، انا ما عطيكش، الا ما عطيتكش نطبق عليك القانون، غنطبق عليك القانون. التنبيه الاول، الثاني، الثالث. سيد العون يجب ابعاده من القاعة، ابعاده من القاعة، ابعاده من القاعة. تفضل خرج، خرج. هذا القانون، هذا القانون، ابعاده. اجي خرجوا من القاعة، خرج. هذا القانون اللي كنطبق يجب ابعاده من القاعة. غنرفع الجلسة وغادي نطبقوا عليك اكثر من هذا. غادي نرفع. ما كتختارموش، وانتم ما كتختارموا حتى واحد، حتى واحد ما في الاخير ان قناة الاولى قطعات البث. علاش قطعتي البث؟ حنا عندنا حرية التعبير، صور هذاك الشيء اللي كيوقع. صراحة دابا هي قناة الاولى هي المسؤولة الاخوة اللي كتنقل لنا هذه الجلسات البرلمانية. في الاخير اخوان هي وقفت البث، هي قطعات البث. ماشي من حقك تقطعي البث، ماشي من حقك تقطعي البث. نكونوا واقعيين، نحطوا النقاط على الحروف. من حقك تنشري فقط، ماشي انت ديري من راسك لا خاصني نقطع البث. ماشي من حقك تقطعي البث. الا وقعت دابا شي واقعة تما، وقعت شي كارثة تما في المثل، اذا خاصو يكون كلشي مصور. اذا صراحة هاد القناة الاولى حتى هي قناة فاشلة صراحة. والمهم راكم شفتوا شنو وقع الاخوان. المهم تحياتي لكم والى اللقاء.